حصريا على قناة أحمد الغيور للنشر والتوزيع الفني. حصريا على قناة أحمد الغيور للنشر والتوزيع الفني. يا ماما جتن العطش وانا بجرب جتن العطش وانا بجرب حبيبي الجلد يمه وجان انا حبيبي الجلد يمه وجان يا يمه يماي رحل عني وخلاني بعزيه جنان يلا على راسي بيت آل الشخير وكل الحضور. تحياتي لأخ العزيز أحمد محبوب الغالي. هادنا الازياد المحمداوي وسام كامل ابو محمد الاعلام وخوت باشر شركه الاهرام حسين الجبور وعلم عراس امير. انا هذا ليه سويكم ابويا ابو محمد اللي يحب الله سبع بيبا يحب الله سبع بيبا هدنا وانا دشت من الله يعطينا بيض خلنا على بالك يا معذب قليل بدلالك انا حوالك قلبي انا على دربك يا ما تمر بضايع خلي على بالك لو ما تمر بويا خلنا على بالك يا ابن مبروك
بن حسان. يا يمه فيها حسين يا زرايب مو قلت لك يا خونا الموفيات. اسمع علا انا محمد العيبي من وسام النعيمي. قلت لك يا خونا الموفيات مردودا من محمد العيبي وسام النعيمي. منو؟ عمر العريس الغالي ابو زيد كل الحضور البناء الشموع الاعلام ابو وسام لازم وبعد لازم وكل السهرانين من محامي محمد العيبي وللصبح ونرجع الشيخ وسام النائل والبناء شلع راس والتركي شلع راس. مو قلت لك يا خونا مو قلت لك يا خونا الموفيات. اسمع جبرك هم صرت الضحية انا اصحك لو ردت تعشق وترتاح عشان سامع اجل السامع اخذ لك وحدة من الكاونية. سعد وعرى سعد يومي ابو شموس محمد سيف شويه جوبي بس الكلمه كلمه. هذا طرف خاص لعيون وسام النائلي. اي عمي والله نصعد على الجنسي. امن حسان العالم وبعد سجاد وبس. والله اصعد على الجمسي وعلي قلبي كيسي. والله اصعد على الجمسي وعلي قلبي كيسي. وصيح بعالي حسي وصيح بعالي حسي. انا من النائلية انا من النائلية انا من العنجوي انا الرجال الجوي انا من العنجوي انا الرجال الجوي. خالد وسام كامل مهندس زياد شركة الاهرام. حسن الجمهور على استاذ جاسم تنبه. محمد صادق محمد باقر محمد شاكر بس ما تسمع من صوتي. حسين كنتو عراس حسين عكوشي عراس. علاوي الغالي السعد عمي عمك ابو زين
لابو زيد خليها وعليها. ليش الحلاق؟ حسين حسان العلم وتاج راسي اخوك الغالي الشلبيه ورجال الشلبيه ويبقى ابو زيد وبيت الخير شل على الراس عبد المال ابويا طلع من الليل لابسني حسين حسن الغالي شيخ علم النعلة مال المنايل على الراس يما زوجتيني ابراهيم بن الاقرع للعويس عمر القرعاوي علي القرعاوي محمد القرعاوي مصطفى الابراهيمي ياسر المردم على الراس للسهراني شل على راسي احمد الشيخ احمد الشيخ ابو طيبه بعد احمد الشيخ يبقى احمد الشيخ على العرس زلمه الشلبيه علي بطلع على الراس مصطفى مكي ردك يا يما زوجتيني رجل البلياده لا وصل البلدي وانا حوالي وبرق وتقلاده يقول ابن حسان يقول ابن حسان هاي شويه لو يجي عمي ايه بس تدلل عليا شوفي بنات عمامي شوفي بنات اخوالي راح محلم وجهي يمه زوجين النائليه طلع بالليل لابسني رماد ويلوق الكحل بعيونه بعد ما علوش السوري يقول جوجو عبد البال العلم عبد البال الشمع العلم عبد البال العراس ابو زينب عراس اي طلع بالليل لابسني شفيه جوجو فلانه رماد ويلوق الكحل حيدر التنين العلم علم الكوري رماد سألت منين جاوبني رمادي اللي تريد نشدني روحي ونقاض بتقريت وتحب الغزران روحي ونقاض بتقريت وتحب الغزران ما رايدها منك روي بس رايد الحبيران خليتي بيها عل حبيت جنيه خليتي بيها عل وعلش العد قلبي بس تدلل عليا وعزة مين؟ شل على الراس
حطينا السيسي اتفت واحد ترى استغلالي وصلت للمرحلة الشاهد وانا شنو ده يعني؟ ايه؟ ذكرني سوي ذكرني على عمودة مش على عمودة على عمودة؟ عمودة مدرسة وكل اللي حكي فيها بس الأقرع مدرسة وكل حكي فيه يلا ايه الأقرع مدرسة وكل اللي حكي فيها شوينهم الأقرع؟ خسروا عمودي ما درس فيها كلمة فراضة وطق محاجيها كلمة فراضة وطق محاجيها هي بالشموع لك ذولا ذولا الأقرع والنيعي ذولا الأقرع والنيعي ذولا الأقرع والنيعي ذولا ناعي خلوا لبلاده العراق التمامة وبعد التمامة واحد التمامة هيج تمين وهيج تطيب سعود يديك بديس حمودي سير حسان بيت الشيخ وابتع ساجن عمي التميم والساحة مفتوحة عمي ماكو شيء شيل ويا ما يخلصني فلوسه ما يخلصني فلوسه التميم البطل ما يخلصني فلوسه التميم البطل ما يخلصني فلوسه التميم البطل ما يخلصني فلوسه هذا التميم موجود هذا التميم موجود التميم موجود هذا التميم موجود وتميم مدعنا مساوي وتميم مدعنا مساوي وينك التميم خالد الله العالم وش خير لعب يقول وسام مساعي يقول وسام النائل فلوسنا بقد التمة او هاي لنا علي بس انت وين الملك عمي انت الملك بيتك عمي تعرض او وش خير لعب فيها طب بساحة التحرير وش خير لعب فيها طب بساحة التحرير خير لعب فيها وكيف وصلت وكيف وصلت للعظم مليونة نحرق حاليا هاي احلى تحية لنان ابراهيم اهل المشخاض للقرع ولا المنايل المعز
معزوفة لعيونهم الغالات عمي. وكفوس رد العظم مليان نحرق حرق بالساحة لو ردينا وكفوس رد العظم مليان نحرق حرق بالساحة لو ردينا. يقول الشميسي يقول عندك فلوس بنتك قصك مصعد شي كمروس من قاعة لو طقت بشقة تصير طرقاعة قصك مصعد شي كمروس من قاعة لو طقت بشقة تصير طرقاعة ما نطيح على الخوانة يلا شد العين قد تخيل عمران ابراهيم جدك ابراهيمي ابراهيم من جابت نمي ابراهيم من جابت نمي وين ام ابراهيم وين؟ ايه وين ام ابراهيم؟ جاب مبارك مبارك الرئيس مبارك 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 عموري مبارك خير واهلي بحال خير عموري مبارك خير واهلي بحال خير عموري مبارك عزيز يا الحلال وتجميل ورايح عزيز يا تجميل ولاي يا عزيز يا تجميل ولاي يا عزيز يا تجميل ورايح محمد خلي حنون عريس خلي حنون زعيم عبد الله الغالي سجاد سجاد بها ولازم حيدر ولازم حيدر وجايكم يحلى الدشاد يشيل قصيره وهاي لعبتكم حسيره وزمنه ومبارك الحنه الرئيس لمحنه بارك الحنة الرئيس مهنا خير والف على الخير عموري مبارك خير والف على الخير عموري مبارك عزيزين حلو مجد الولاية عزيزين تجميل ولاي يا عزيزين تجميل ولاي يا عزيزين تجميل ولاي وجبنا لضوء العين زين السوق للزين جبنا لضوء العين زين السوق للزين على مفرح كل ايام وياه هاي الرادي بنت الشيخ لمن الشيخ جبناها هاي الرادي ويا كينا كتبنا لك يا كيك جبنا لك يا كيك جبنا لك كينا كيك جبنا لك ويوم اتذكر طفولة فرح قلبي والعريس سمعونا نهلونا فرح قلبي وجبنا له ضوء العين الزين الذوق للزين جبنا له ضوء العين زين الذوق للزين عمي ضني يا مفرح كل يوم وياها البيضاني على مصدر دايرين 10,000 10,000 10,000 10,000
عزة وعرب صمود السمسران الأول السمسران الأول صمون يم تحول السمسران الأول صمون يم تحول ونبيع على جمال الرديل والصمون